Bonjour, ce cours est destiné aux élèves de tronc commun sciences BIOF, chapitre de trigonométrique, la partie équation et inéquation trigonométrique fondamentale. Donc on va voir dans ce cours comment rédiger une solution d'une équation ou bien une équation trigonométrique. On commence. Donc, on va commencer par l'équation du type cos de x ou bien cos de alpha est égal à a, soit a un nombre réel, c'est-à-dire a appartient à l'ensemble R. Donc, on considère l'équation cos de x est égal à a. Donc, si la valeur absolue de a supérieure strictement à a, l'équation cos de a n'admet aucune solution sur R. D'abord, il a la valeur absolue ديال A supérieure strictement à 1 شنو كيعني équivaut à A supérieur strictement à 1 ou bien A inférieur strictement à moins 1. دابا عندنا هذا هي cercle trigonométrique، عندنا هذا هو قلنا اش 1. دونك الا عندي نشوفوا هذه الحاله الاولى، الا عندي A supérieur à 1 دونك هنايا غادي يكون A. دونك هنايا واش كاين شي عدد هنايا ملي كندير البروجيتي اورتوغونال شي عدد شي نومبر غير هنايا في لو سيركل تريغونوميتريك ملي كندير ليه البروجيتي اورتوغونال ديالو كيساوي هذا العدد هنايا؟ لا، حيت الا درنا البروجيتي لهذا يعطينا هو هذا النومبر، درنا البروجيتي اورتوغونال لهذا يعطينا هو هذا النومبر، درنا البروجيتي اورتوغونال لهذا العدد يعطينا هذا النومبر، او هذا النومبر الا بغينا نكومباري مع واحد انفيريور ا 1. لا ميم شوز هنايا، لا ميم شوز. دونك هنايا الا كان هنايا مثلا باغ اكزومبل الفا، دونك هذا هو كوس ديال اش؟ كوس الفا. الا كان هنايا مثلا الفا 1 دونك هذا هو كوس الفا 1. لا ميم شوز هنا الا عندي هنايا الفا 3 دونك هنايا هذا هو كوس دو الفا 3. ولكن هاد ا واش كاين شي عدد في شي ابسيس كيرفيلين هنايا الكوس ديالو غيساوي هذا؟ نو. دونك شنو كنقولوا هنايا؟ ليكواسيون نادمي اوكان سوليسيون دون ار، ما كاين حتى شي عدد اللي كيحقق ليا هاد ليكواسيون هي. مزيان. لا ميم شوز الا عندي ا انفيريور ستريكتومون ا موان 1، يعني كاين هنايا هذا باغ اكزومبل هو ا ولا يقدر يكون هنايا ولا يقدر يكون هنايا. دونك هذا واش كاين شي نومبر ملي كندير ليه بروجيتي اورتوغونال هذا العدد الا بغينا نقارنو مع موان 1 هنايا هذا كيداير سوبيريور ا موان 1 حيت هذه هي موان 1. دونك هذا النومبر هذا هو الكوس ديالو، دونك سوبيريور ا موان 1 هذا هو مثلا هنا نسميوه بيتا 3. دونك كوس ديالو هو هذا النومبر هذا سوبيريور ا موان 1، هذا هو كوس ديال بيتا. دونك هنايا دو فاسون جينيرال الا عندي ا سوبيريور ا 1 هاد ليكواسيون كوس دو الفا ايتيغال ا n'admet aucune solution. Donc شنو كنكتبوا؟ l'ensemble des solutions est égal à l'ensemble vide. Donc l'ensemble des solutions est égal donc l'ensemble des solutions في هاد لوكا هادي est égal l'ensemble vide. إلا كان قلنا a supérieur à 1 ou bien a inférieur strictement à moins 1 donc هادي ما عندهاش حلول. donc غنشوفوا إلا كان a إلا كانت la valeur absolue ديال a inférieur est égal à 1 شنو كيعني؟ يعني a compris entre moins 1 et 1. هذا هو moins 1 وهذا هو اش؟ 1. دونك هنايا هذا هو a يقدر يكون في هاد لابارتي هادي هي. دابا الا عندي باغ اكزومبل قلنا هنايا فين كاين ا من هاد لابارتي من موان 1 حتى لاش؟ حتى ل 1، حيت عندي هنايا ا كومبري اونتر موان 1 اي 1. دونك هنايا هاد ليكريتور نقدروا نترجموها لهاد لا دوزيام اكريتور. دونك الا عندي هنايا باغ اكزومبل هذا هو اكس، حيت هنا شكون اللي مجهول هنايا هو اكس، اللي كنقلبوا عليه هو اكس، اللي كنقلبوا عليه هو اكس اللي باغ اكزومبل الا عندي هو هذا هو اكس.
الكوس ديال هذا غيكون هو هذا. دونك هذا هو كوس اكس. دونك هذا العدد اللي عندي هنايا هو كوس اكس. باغ اكزومبل الا كانت هذه كتساوي بي سور 4، دونك هذا يعطينا شحال؟ الا كانت هذا كتساوي اكس كتساوي بي سور 4، الكوس ديال بي سور 4 شحال كيعطينا؟ قلنا كيساوي الراسين كاري دو 2 سور 2. دونك هذا هو الكوس ديال بي سور 4 في هذه الحاله. دونك اس شنو غنكتبوا؟ اس كتساوي بي سور 4. ولكن الا خدينا هنايا دونك حتى هذا هي موان بي سور 4، دونك الكوس ديالها هو نفسه ديال بي سور 4. دونك هنايا دونك اي بي موان بي سور 4. غير هنا الا ضربت ان تور ورجعت لهنايا شحال غتساوي؟ دونك بي سور 4 بلس 2 بي، دونك اللي غتعطينا شحال؟ المقام الموحد هنايا هو 4 فوا 2 صافي 8 بلس 1 هي 9، دونك 9 بي سور 4. دونك في هاد لوكا لا ميم شوز الا ضربت ان تور في لو سونس نيجاتيف، حيت هنا في لو سونس بوزيتيف هنا في لو سونس نيجاتيف. دونك الا ضربت ان تور ورجعت هنا شحال غتعطينا؟ هي موان بي سور 4 موان كومبيان 2 بي اللي غتعطينا موان 9 بي سور 4. مزيان. دونك حتى هي راه حل. دونك بصفه عامه شحال من تور ضربنا ما عرفناش، دوكا نكتبو دوكا بي هنايا. هذا بالنسبه للحل الاول. الحل الثاني بلس لا ميم شوز دوكا بي avec شكون هو كا étant entier relatif. دونك لونسومبل ديال لي سوليسيون ديال هاد لي تيب ديال لي زيكواسيون هما الا عندي ا لا فالور ابسولو ديال ا انفيريور ستريكتومون 1، يعني ا كومبري اونتر موان ا محصور ما بين ناقص 1 و 1. دونك لونسومبل ديال السوليسيون كنكتبهم بهاد لا فورم هادي x0، يعني x0 كتساوي شحال؟ بي سور 4 بلس 2 كا بي موان x0، هنايا موان x0 اللي هي موان بي سور 4. دونك في هاد الحاله عندي بي سور 4 هنايا موان بي سور 4. مزيان. دونك قلنا بصفه عامه الحلول ديال ليكواسيون تريغونوميتريك كوس ديال اكس كيساوي ا، اي ا قلنا ا مالو لا فالور ابسولو ديالو انفيريور ا 1، او بيان ا inférieur ou égal à 1 et supérieur ou égal à moins 1. Donc في هذه الحالة هذا l'ensemble ديال لي سوليسيون S est égal x0 اللي كيحقق ليا باغ اكزومبل الا عندي هذا هو x، دونك هنايا هذا هو x0، دونك الكوز ديالو هو هذا النومبر هذا لا ميم شوز حتى الكوز ديال هذا هو هذا. دونك هادو راه عندهم نفس، غير هادي الا كانت هادي x0 هنا غادي تكون موان x0. دونك دو فاسون جينيرال كنكتبو لونسومبل ديال لي سوليسيون هما x0 بلس 2 كا بي اي موان x0 بلس 2 كا بي. شكون هو؟ قلنا كا appartient à l'ensemble des entiers relatifs. غندوزو ليكزامبل باش يبان لكم هادشي واضح. دونك باغ اكزومبل الا عندي par exemple résolvons dans R l'équation. Par exemple l'équation on a l'équation de cos x moins 1 est égal à 0. شنو كيعني؟ دونك كيعطينا هذا دونك 2 cos x est égal à كانت هنايا moins 1 غنجيبوها للدوزيام مومبر غتولي بلس 1. دونك كانت هنايا برودوي غتولي غنجيبوها للدوزيام مومبر غتولي كوس اكس كانت هنايا برودوي ملي غنجيبها للدوزيام مومبر غتولي ديفيزيون دوك سور 2. هنا شنو كنعرفو؟ الكوس ديال شحال اللي كيعطينا ان دومي كوم كوس ديال شحال قلنا اللي كيعطينا 1 سور 2 وي ديال شحال؟ ديال بي سور 3 ديال بي سور 3 وي. دونك هنايا كنطبقوا هاد القاعده الوغ ولا دو
اس l'ensemble ديال لي سوليسيون. شكون هو هذا؟ هو اكس 0. دونك هنايا دونك في هاد الاوكا هذا اكس شحال غيساوي؟ بي سور 3. دونك بي سور 3 بلس 2 كا بي ouais et moins هي القاعدة عندي x0 x0 et moins x0 donc moins p sur 3 plus 2k p. قلنا شكون هو k avec k étant entier relatif. très bien. donc p sur 3 تكون هي 60 تقريبا هي هذه. donc هذه p sur 3. donc هذا هو 1 sur 2 النصف. donc هذه هي p sur 3. donc هاد لونغل هادي شحال كتساوي؟ بي سور 3. ou bien هاد لاك في السيركل تريغونوميتريك شحال كيساوي؟ بي سور 3. دونك لا ميم شوز الا كانت هادي بي سور 3 دونك شحال غتكون هادي؟ هادي دو بوين سيميتريك بارابور ا لاكس دي زابسيس. دونك هاد لاك كيساوي هاد لاك. دونك هادي راه موان بي سور 3. عندهم نفس الكوس اللي هو هاد النومبر. دونك هاد النومبر قلنا هو كوس ديال بي sur 3. مزيان. ندوزو للدوزيام اكزومبل. دونك هنا دوزيام اكزومبل عندنا 2 on a 2 cos x. هنا راه خاصني نورمالمون هنا x cos x plus racine carrée de 3 est égal à 0. c'est-à-dire donc شنو كيعطينا هادي؟ c'est-à-dire h 2 cos x est égal كانت plus racine carrée de 3 نجيبها لدوزيامون بغا تولي موان racine carrée de 3. donc كانت هنايا دو برودوي غنجيبها لدوزيامون بغا تولي division. donc cos x est égal moins racine carrée de 3 sur 2. donc تقريبا هذه هي الراسين كاري دو 3 موان هذه هي هذا هو النومبر موان راسين كاري دو 3 sur 2. donc الراسين كاري دو 3 sur 2. donc غادي يكون هذا هو ياش هذا هو هاد اكس اللي كنقلبو عليه اكس 0. donc هذا غادي يكون هو موان اكس 0. donc كوم شنو كنعرفو؟ كوم كوس ديال امتى كيكون الكوس نيجاتيف؟ كوس ديال بي موان اكس شحال كيساوي في قاعده في لي غولاسيون اونتر لي رابور تريغونوميتريك؟ كيساوي موان كوس اكس. اي كوم كوس ديال شحال اللي كتعطينا الراسين كاري دو 3 sur 2. دونك هو الكوس ديال شحال؟ ديال بي sur 6 هو اللي كيعطينا الراسين كاري دو 3 sur 2. دونك هنا شنو غنكتبو؟ دونك غنكملو هنا alors cos x هنا قلنا نكملو على هادي. alors cos x est égal à moins cos ديال شحال؟ كوس ديال شحال؟ هاد موان هادي ها هي الكوس ديال شحال اللي كيعطينا الراسين كاري دو 3 sur 2 ديالاش؟ ديال بي sur 6. دونك بي sur 6. دونك هنايا est égal à cos x كيساوي شحال؟ امتى قلنا الكوس كتكون عندي موان هنايا الكوس ديال بي موان اكس. دونك هنا اكس شحال كتساوي؟ هي بي sur 6. دونك est égal cos بي موان كومبيان شحال عندي هنايا؟ بي sur 6. دونك اكس دونك هادو متساويين ها هو الكوس ها هو الكوس ها هو. دونك اكس غيساوي بي موان بي sur 6. donc x est égal p moins p sur 6. donc x شحال غيساوي؟ p moins p sur 6
même dénominateur هو 6 donc 6 moins 1 ça fait 5p donc هذه هي la valeur ديال x غير هنا قلنا في قاعدة كناخدو x0 مع moins x0 donc l'ensemble ديال les solutions s donc l'ensemble ديال les solutions donc s قلنا s كتساوي 5p sur 6 plus 2k p et moins حيت هنا قلنا كناخدو x0 et moins x0 donc هنايا x0 هذه هي x0 كتساوي 5p sur 6 moins x0 donc غنضيفو moins 5p sur 6 plus 2k p avec k étant entier relatif donc هادو هما الحلول ديال l'équation مزيان donc إلا كانت هنايا قلنا هذه هي 5p sur 6 donc هذا قلنا هو هاد النومبر هذا هو الكوس ديال 5p sur 6 اللي كيساوي كذلك موان راسين كاري دو 3 sur 2 donc هاد النومبر هذا غادي يكون هو ياش موان 5p sur 6 مزيان دابا غنشوفو l'équation trigonométrique du sinus دابا إلا عندي sinus ديال x كيساوي a donc هذا هو l'axe ديال sinus donc كندير البروجيكت orthogonal على هاد l'axe هذا هو sinus donc a est un nombre réel on considère l'équation sinus de x كيساوي a donc هاد l'équation إلا كان عندي la valeur absolue ديال a supérieure à 1 donc هاد l'équation هادي n'admet aucune solution بمعنى إلا كان قلنا la valeur absolue ديال a supérieure strictement à 1 شنو كتعني يعني a supérieur à 1 ou bien a inférieur strictement à moins 1 donc إلا كان a supérieur à 1 donc غيكون donc a هذا هو 1 donc supérieur à 1 donc هنايا فين كاين a donc واش كاين شي عدد في لو سيركل تريغونومتريك ملي كنديرو ليه البروجيتي اورتوغونال غيعطينا هاد النومبر اللي هنا النو هذا البروجيتي ديالو هو هذا البروجيتي ديالو هو هذا البروجيتي اورتوغونال ديالو هو هذا البروجيتي اورتوغونال ديالو هو هذا لا ميم شوز هنايا لا ميم شوز هنايا دونك الا كان هنايا a واش كاين شي عدد في هاد السيركل غندير ليه البروجيتي اورتوغونال غيتقاطع هنايا في هاد لاكس مع a هنايا نو دونك شنو كنقولو في هاد لوكا S ou bien l'ensemble des solutions هما l'ensemble V ولا l'équation n'admet aucune solution dans l'ensemble R l'ensemble des nombres réels la même chose il a عندي هنايا A inférieur à moins 1 قلنا هاد النمبر هو moins 1 A inférieur à moins 1 donc هنا فين كاين A donc واش كاين شي عدد في هاد السيركل ملي غندير ليه البروجيتي اورتوغونال donc الا كان عندي هنايا X بروجيتي اورتوغونال ديالو هو هذا donc هذا هو السينوس ديال X هذا هو قلنا x دونك الا كان عندي x هنايا دونك هذا هو بروجيتي اورتوغونال ديالو دونك هذا مثلا نسميوه x1 هذا هو السين ديال x1 لا ميم شوز هذا هو x مثلا 2 بروجيتي اورتوغونال غيعطينا هو هذا النمبر هذا هو السين ديالو خدينا هذا العدد هذا هو السين ديالو واش كاين شي عدد غيعطينا هذا اللي عندي هنايا انه donc هنايا la même chose il a عندي a inférieur strictement à moins 1 donc sin ou l'équation sin de x est égal à a est égal à a n'admet aucune solution dans l'ensemble des nombres réels ما كاين حتى شي ريال اللي كيحقق ليا هادشي دونك قلنا هذا هو الضغط ديال السينوس هذا هو الضغط ديالاش ولا لاكس ديال السينوس دونك الا عندي هنايا في الدوزيام كا الا عندي لا فالور ابسولي ديال ا انفيريور ايكال 1 دونك شنو كيعني يعني ا دونك شنو كيعني بان ا كومبري انتر اش انتر موان 1 اي 1 دونك هذه هي قلنا اش هاد العدد اللي عندي هنايا هو اش
هو موان 1. هاد العدد اللي عندي هنايا هو ياش هو 1. دونك الا خدينا هاد العدد السينوس ديالو هو هاد العدد، الا خدينا مثلا هذا هو اكس، هذا هو السينوس ديال سينوس ديال اكس. خدينا هاد العدد بار اكزومبل مثلا اكس 2 اكس 2، دونك هذا هو سينوس ديال اكس 2. خدينا هاد النومبر، هذا هو السينوس ديال هنا تقريبا، دونك هذا هو السينوس ديال بار اكزومبل بيتا، دونك سينوس ديال بيتا. خدينا هاد النومبر، هذا هو السينوس ديالو نسميوه مثلا غاما، دونك هذا هو سينوس غاما. دونك مزيان، دونك اي عدد الا خديتو هنايا في هاد السيركل، الا درت ليه البروجيتي اورتوغونال، السينوس ديالو غيكون كومبري اونتر اش موان 1 الى بلو غران فالور ولا لا فالور ماكسيمال اللي غيوصل ليها هي هادي اللي هي اش 1. دونك هنايا الا كان ا كومبري اونتر موان 1 et 1، l'ensemble ديال لي سوليسيون كتكتب اس ايتيغال x0. مثلا هنايا هذا هو x0، دونك هذا هو سينوس ديال x0، دونك p موان x0 et p موان x0 حيت هادو عندهم نفس السينوس. دونك هذا هو p موان x0، دونك هذا هو قلنا x0. دونك هاد النومبر هذا مع هذا عندهم نفس السينوس اللي هو هاد العدد اللي عندي هنا، اللي هو هاد العدد ها هو، هذا هو السينوس ديال x0، وكذلك السينوس ديال p موان x0. دونك لونسومبل ديال لي سوليسيون كتكتب على لا فورم x0 بلس 2k p 2k p et p moins x0 plus 2k p. قلنا شكون هو k est un entier relatif، حيت الا ضربت بار اكزومبل هنايا ان تور ورجعت لهنايا راه هذا هو السينوس، ضربت دو تور ورجعت لهنايا راه هذا هو السينوس، هذا في لو سونس بوزيتيف. الا كنت نتحرك في لو سونس نيجاتيف، دونك هنا تحركت هنا ضرب الدوره غنرجع لهنايا، ضرب الدوره غنرجع لهنايا في لو سونس نيجاتيف، دونك هذا هو السينوس. لا ميم شوز هنايا. مزيان، دونك l'exemple de sinus de x est égal à 1. مزيان، شنو كيعطينا دونك ولا alors h كان هنايا برودوي غنجيبو لهنايا ولي ديفيزيون، دونك sinus de x est égal à 1 sur 2. دونك شكون هو هاد النومبر كوم sinus ديال شحال في لي رابور تريغونومتريك ايزيل، السينوس ديال شحال اللي كيعطينا 1/2 هو ديال. دونك هنايا باش تعقلوا على الجدول، انا نذكركم بالجدول. دونك هنايا هو x، دونك كنبداو بالصغير هو 0 p sur 6 p sur 4 p sur 3 et p sur 2. قلنا هنايا كنبداو من 0. هنايا عندنا السينوس ديال هاد اكس، هذا هنايا كوز ديال اكس، دونك كنبداو كنديرو كسر سور 2، ديما كنبداو من 0، دونك 0 سور 2 صافي 0، وكنديرو هنايا الراسين ديال 0 هي شحال؟ هي 0 سور 2 هي 0. دونك هنايا في الحاله كنبقاو الكريمونطاج بواحد، دونك هنايا 0 1 2 3 4. دونك هنايا الا كانت هنايا كتساوي 1، دونك الراسين كاري ديال ا هي 1، دونك 1 سور 2. دونك السينوس ديال شحال هو اكس اللي كيعطينا 1 سور 2 هو بي على 6 بي سور 6. دونك هنايا غنكملو، دونك الراسين كاري دو 2 غنعوضو هنايا بالراسين هنايا ب 2 سور اش سور 2. هنايا الراسين كاري دو 3 سور 2، هنايا الراسين كاري دو شحال دو 4.
racine carrée de 4 اللي هي 2 sur 2 اللي هي 1 دونك هنايا 1. من بعد كنقلبو هادو، من بعد كنديرو لا ريسيبروك. دونك كانت هنايا 1 غنجيبو هاد هنايا، كانت هنايا هذا الثاني دونك غنجيبوه، كان هنايا هذا هو ما قبل الاخر غنجيبوه هدايا دونك راسين كاري دو 3 sur 2 دونك هنايا هذا ما حيت هذا غنجيبوه لهنا دونك بنفس البلاصه راسين كاري دو 2 sur 2 دونك 1 sur 2 دونك 0. دونك السينيس ديال قلنا السينيس ديال 0 شحال كيساوي 0. السينيس ديال بي سيغ 6 كيساوي 1 ديمي. السينيس ديال بي سيغ 4 كيساوي راسين كاري دو 2 sur 2. السينيس ديال بي سيغ 3 كيساوي راسين كاري دو 3 sur 2. السينيس ديال بي سيغ 4 بي سيغ 2 كيساوي 1. الكوس ديال 0 كيساوي 1. الكوس ديال بي سيغ 6 كيساوي راسين كاري دو 3 sur 2 انسي دي سويت. دونك قلنا شكون هو هذا العدد اللي السينيس ديالو اللي كيعطينا السينيس ديال شحال اللي كيعطينا 1 sur 2 هو بي سيغ 6. دونك هنايا كنجيو كنكتبو لونسومبل ديال لي سوليسيون. دونك هنا كنجيو كنكتبو لونسومبل ديال لي سوليسيون. دونك اس كتساوي كومبيان؟ دونك اكس 0 قلنا هذا هو اكس 0 دونك كتساوي بي سيغ 6 هاي كيما عندي هنايا بليس 2 كا بي. هنا شنو كنديرو بي موان اكس 0 سيغ عفوا دونك كنكتبوها هنايا. دونك قلنا اس كتساوي كومبيان بي سيغ 6 بليس 2 كا بي هاهو كيما عندي هنايا بي موان بي حيت قلنا اكس 0 كتساوي هنا بي سيغ 6 بليس 2 كا بي avec k appartient l'ensemble des entiers relatifs. Donc كتساوي p sur 6 plus 2k p. هنايا ميم ديمينيغاتور هو 6 دونك 6 دونك 6 موان هي 5 دونك 5 p sur 6 plus 2k p avec k étant entier relatif. مزيان غنشوفو ليكزامبل الثاني. ليكزامبل الثاني دو سينوس هنايا نورمالمون راه اكس سينوس دو اكس سينوس دو اكس بليس الراسين كاري دو 2 تيغالا 0. دونك هنايا اون فا transférer racine carrée de 2 au deuxième membre donc ça nous donne donc 2 sinus de x est égal à combien? Moins racine carrée de 2. C'est-à-dire donc on est qu'un fois 2 multiplication à tous les divisions. Donc sinus de x est égal à combien? Moins racine carrée de 2 sur 2. Comme sinus de combien qui nous donne racine carrée de 2 sur 2. Racine carrée de 2 sur 2. On va dire P sur H sur 4. Très bien. Dire P sur 4. Donc, je vais t'atteindre هذه. Je vais نكملوها هنايا. Donc, sinus, عندنا sinus de x قلنا كيساوي moins racine carrée de 2 sur 2. هذا racine carrée de 2 sur 2 est égal à كذلك sinus de combien? De P sur 4. Donc moins هذه هاي. Donc sinus de x est égal moins sinus de P sur 4. شنو كنعرفوا les relations entre les rapports trigonométriques. عندنا sinus ديال moins x est égal moins sinus h de x. دونك هاد موان هادي ملي كندخلوها لهنايا كتحيد. دونك هنايا شنو غيعطينا هادي؟ دونك sinus de x est égal à combien? هاد موان غنجيبوها لهنا. دونك sinus de moins p sur 4.
دو. دونك حنا لقينا الحل. دونك اكس شحال كيساوي موان بي سيغ 4 دو. دونك هنايا قلنا عندنا اكس زيرو، ها هو هذا هو اكس زيرو. دونك دو اس كتساوي كومبيان؟ هنا اكس زيرو هو موان بي سيغ 4 بلس دو كا بي. دوزيام سوليسيون هو قلنا بي موان اكس زيرو اللي هي موان بي سيغ اش بي سيغ 4. موان ديال القاعدة اللي عندي هي اكس زيرو قلنا كيساوي هذا كامل. مزيان. بلس دو كا بي افيك كا ابارتيان الزيت. دونك قلنا اس شحال قلنا كتساوي اس قلنا كتساوي موان بي سيغ 4 بلس دو كا بي. قلنا هنايا دوزيام سوليسيون هو بي موان اكس زيرو كيساوي كومبيان؟ موان بي سيغ 4. دونك موان بي سيغ 4 plus 2k p. Donc le k est un entier relatif. Donc S de l'ensemble des solutions est égal à moins p sur 4 plus 2k p. Moins à moins il y a plus, donc p plus p sur 4 plus 2k p avec k est un entier relatif. Donc S est égal à P sur 4 plus 2KP. H. Donc même dénominateur, ou bien le numérateur commun est 4. Donc 4 plus 1 ça fait 5. Donc 5P sur 4 plus 2KP avec K est un entier relatif. Donc هذا هو solution. Donc on a S est égal. Messieurs, je vous d'abord le rapport trigonométrique tangente. Des tangentes ديال alpha كتساوي A, soit A un nombre réel. On considère l'équation tangente de x est égal à A. Il existe un nombre réel x0 tel que tangente de x0 est égal à A. قلنا tangente هو المماس باللغة العربية. tangente donc هو اللي غيتوشي هاد السيركل في ان بوان ou bien la droite parallèle à l'axe des ordonnées. تقريبا بحال هكا. Donc هذا هو دلتا ou bien tangente. Donc هاد tangente هذا دونك الا خدينا هذا هو اكس طونجونت ديالو قلنا هو الا كانت هذه الا خدينا مثلا هذا هو اكس دونك ام اللي عندها لابسيس كيرفولين اكس. دونك طونجونت ديالو فين غيتقاطع مع لا دغوات دلتا هنايا. دونك هذا هو طونجونت اكس في هاد لوكا هادي هنايا هذا هو زيرو. هنايا نورمالمون لونيتي بي اللي عندها واحد. دونك هنايا هاد طونجونت ديال هاد اكس هذا كي داير الا بغينا نقارنو مع ان سوبيريور ا ان. الا خدينا باغ اكزومبل هذا هي ام بريم اللي عندها باغ اكزومبل الفا لابسيس كيرفولين الفا. الطونجونت ديالها فين غيتقاطع هذا مع الدغوات دلتا. دونك غيتقاطعو تقريبا هنايا. دونك هذا هو الطونجونت ديال اش؟ طونجونت ديال الفا. الا عندي باغ اكزومبل هذه هي ام سيغون اللي عندها مثلا الفا سيغون. دونك طونجونت ديال الفا سيغون هو فين غيتقاطع هاد لا دغوات او ام سيغون مع لا دغوات دلتا. دونك هذا هو طونجونت ديال اش؟ ديال الفا سيغون. الا بغينا نقارنو مع زيرو انفيريور ا زيرو حيت هنا نورمالمون هنايا
موان زين. مزيان. دونك طونجونت اللي خصنا نعرفو هو اناش طونجونت ديالاش من عدد اللي ما كاينش، ما نقدروش نحسبوا الطونجونت ديالاش ديال بي سيغ دو اي موان بي سيغ دو، حيت هنايا اونغل دروا، هنايا قلنا موان بي سيغ دو لا ميم شوز، هنا اونغل دروا بي سيغ دو، حيت هاد دو دغوات، هاد لا دغوات هذا مع هاد لا دغوات كي دايرين باراليل. دونك عندي او جي باراليل على دغوات دلتا، دونك واش غيتقاطعوا؟ لا. دونك في هاد لوكا هادي ما كاينش طونجون ديالاش ديال بي، دونك داكشي علاش اختارينا هنايا اكس خص يكون ديفيرون اش بي سور 2 بلس كا بي. دونك بلس كا بي تقدر تكون غير نص دورة. دونك هنايا دونك هاد الكتابة هادي بي سور 2 بلس كا بي افيك قلنا كا ايتان اونتيي غولاتيف، دونك راه كتحيد ليا حتى هادو، دونك راه بمعنى اكس راه ديفيرون ا بي سور 2 اي ديفيرون ا موان بي سور 2. مزيان. غنشوف اكزومبل. Résolvons dans R l'équation tangente de x est égale, donc هنايا tangente de x moins racine carrée de 3 est égale 0. donc اشنو غيعطينا هاد l'équation؟ donc tangente de x كانت هنايا moins racine carrée de 3 غنجيبوها الدوزيام مومبر غتولي بلس racine carrée de 3 بلس 0 اللي هي racine carrée de 3. donc comme دونك ديما كنرجعو للطابلو ديال لي رابور تريغونوميتريك usuel. طونجونت ديال شحال اللي كيعطينا الراسين كاري دو 3 هو ديال بي سور، حيت قلنا ديما كنمشيو للطابلو. دونك قلنا اكس 0 بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3 بي سور 2. دونك هنايا سينوس اكس، هنايا كوس ديما كنبداو بالسينوس الترتيب مهم، هنايا كوس اكس، هنايا طونجونت اكس. دونك هنايا قلنا 0 1 سور 2 racine carrée de 2 sur 2 racine carrée de 3 sur 2 1. هنايا قلنا كنديرو réciproque donc 1 racine carrée de 3 sur 2 racine carrée de 2 sur 2 1 sur 2. دونك هنايا طونجونت ديال شحال اللي كيعطينا الراسين كار دو 3. فهاد لوكا هادي عندي طونجونت ديال اكس هو سينوس اكس على كوس اكس، قلنا بحيث هاد اكس خص يكون ديفيرون موان بي سور دي بي سور دو. دونك هنايا الا كان هاد اكس كيساوي بي سور 3 دونك سينوس ديال بي سور 3 هي الراسين كاري دو 3 سور 2 سور كوس ديال بي سور 3 اللي هي 1 سور 2. دونك غتمشي 1 سور 2 مع 1 سور 2، دونك غتبقى عندي الراسين كاري دو 3 سور 1 اللي هي الراسين كاري دو 3. دونك ديال شحال اللي كيعطينا الراسين كاري دو 3 هو ديالاش بي سور 3. دونك لونسومبل ديال لي سوليسيون كنرمزو ليهم باش بهاد ليكريتور هادي. دونك اس est égal P sur 3 plus KP avec K appartient à l'ensemble des entiers relatifs Z. Deuxième exemple, on a tangente de x plus 1 est égal à 0. Donc, tangente de x contient plus 1 غنجيبها للدوزيام مومبر غتولي موان 1. donc comme tangente de combien اللي كيعطينا 1. دونك الا رجعنا لهنايا هنايا بي سور 4 السينوس ديالها هي الراسين كاري دو 2 سور 2 الكوز ديالها هو الراسين كاري دو 2 سور 2. دونك الراسين كاري دو 2 سور 2
2 sur racine carrée de 2 sur 2. Donc غنختزلو بهذا مع هذا يبقى عندي 1. donc هنايا p sur 4. alors tangente de x est égale à moins شحال قلنا واحد شكون هو واحد هو p tangente ديال p sur 4 comme شنو كنعرفو في لي غولاسيون انتر لي رابور تريغونوميتريك tangente ديال موان x كيساوي موان tangente x. دونك هاد موان هادي هي نقدروا ندخلوها لهنايا. دونك هاد موان نقدروا نجيبوها لهنايا. دونك غتعطينا نكملو هنايا. alors tangente de x est égale à قلنا moins 1 est égal à moins tangente de combien de p sur 4. donc tangente de x est égal à moins نقدروا نجيبوها لداخل هنايا كما قلنا tangente de combien de moins p sur 4. donc x0 شحال كيساوي في هاد لوكا هذا هو x0. donc S ensemble de solutions est égal moins p sur 4 plus kp avec k قلنا est un entier relatif. مزيان. دابا غنشوفو l'inéquation trigonométrique fondamentale résolvant dans l'intervalle moins p. donc شنو كنقصدو بموان p هذه هي موان p. دونك غنتحركو في لو سونس بوزيتيف وغنجيبو دورة باش نوصلو لاش لبي. دونك دورة كاملة هي دونك من موان p حتى p راه دورة كاملة. دونك on va résolvant dans l'intervalle moins p l'équation de cos x est égal à moins 1. راه ديجا جاوبنا عليها في لا كيستيون في l'équation ماشي هادي. دونك كوم ولا نبداو هنايا on a 2 cos x moins 1 supérieur ou égal à 0. donc on équivaut à 2 cos x supérieur ou égal كان هنا moins 1 غنجيبو الدوزيام مومبر غيولي بلس 1. donc كان هنا برودوي donc غيولي division donc cos x 1 sur 2 حيت هنا كان برودوي غنجيبو لهنا يولي ديفيزيون. غير هنايا واش لوردر كونسيرف او بيان سا شونج. كوم هنايا عندي 2 قلنا حيت هنايا قسمناها على شحال ولا ضربنا في شحال 1 سور 2. دونك من هاد السطر لهاد السطر ملتيبلي با 1 سور 2 ولا قسمنا على جوج. دونك غتمشي هاد الجوج هي مع هاد الجوج غيبقى عندي كوز دو اكس. غير هنايا 1 سور 2 كيداير واش بوزيتيف او بيان نيجاتيف. بوزيتيف دونك لوردر كونسيرف يعني ما غاديش يتغير لوردر. دونك الا عرفنا الحلول ديال هاد لينيكواسيون راه عرفنا الحلول ديال هادي. دونك غنقلبوا على الحلول ديال هادي. امتى كوم كوس دو كومبيان اللي كيعطينا 1 سور 2 راه جاوبنا عليه في ليكزامبل الاول ديال ليكواسيون ديال الكوس هو الكوس ديال شحال ديال بي سور كوس دو بي سور 3. دونك هذه هي 1 سور 2 تقريبا نصف. هذه هي 1 سور 2. دونك هذا تقاطع مع السيركل هنايا. دونك هذه هي بي شحال بي سور 3. دونك هذه هي بي سور 3 اللي هي تقريبا 60 دوغري. دونك هذه هي موان بي سور 3. حنا كنقلبوا على لي نومبر اللي كيحققوا على امتى كيكون الكوس. حنا كنقلبوا على امتى كيكون الكوس سوبيريور ا 1 دومي. سوبيريور هذه هي 1 دومي هذه هي 0. دونك هنايا هذا هما امتى كيكون كوس سوبيريور ا اش. هذا هو الكوس امتى كيكون سوبيريور ا 1 دومي.
دونك هنايا لونسومبل ديال لي سوليسيون هما هاد الاعداد هادو. دونك هما هاد لي نومبر اللي كاينين ولا هاد لي زابسيس كورفيلين هادو. دونك اس هنايا الوغ اس égal. دونك هادو قلنا هما لونسومبل ديال لي سوليسيون مناش من موان بي سور 3 تالاش تال بي سور 3. دونك لانترفال هنايا عندي او ايغال دونك قلنا من بي سور 3 موان بي سور 3 عفوا جوسكا بي سور 3. عندي هنايا او ايغال دونك كنديرو انترفال فيرمي. كون عندي هنا ستريكتومون غنديرو انترفال اوفير. مزيان. دونك قلنا اس هذه هي اس. دونك اس est égal l'intervalle moins p sur 3 p sur 3. علاش درنا هنايا انترفال فيرمي؟ حيت عندي هنايا او ايغال. كون كان عندي هنايا ستريكتومون غندير هنايا اوفير. مزيان. ندوزو لدوزيام اكزومبل. دوزيام اكزومبل on a 2 cos de x هنا قلنا x plus racine carrée de 3 inférieur ou égal à 0. Donc, cela implique cos de x inférieur ou égal à moins racine carrée de 3. Donc, quand on est plus en deuxième membre, tous les moins. La même chose, on est cos x on est moins racine carrée de 3 sur 2. Donc, on est خلصنا من 2. Donc, multiplié par 1 sur 2. Donc غتمشي 2 مع 2 يبقى عندي الكوس كي داير لو سين ديال 1 sur 2 positif. Donc l'ordre conserve ou bien ça change. Conserve. Donc l'ordre conserve. Donc يبقى نفس l'ordre نفس الترتيب. Comme cos ديال شحال اللي كيعطينا راسين كاري دو هنا هادي راه جاوبنا عليها. الكوس ديال شحال اللي كيعطينا راسين كاري دو 3 سور 2 هو الكوس ديال شحال ديال بي سور هنا قلنا راسين كاري دو 3 سور 2. دونك الكوس ديال شحال هو الكوس ديال بي سور 6. دونك هنايا وعندنا امتى كيكون يكون relation entre les rapports trigonométriques cos ديال P moins alpha ou bien x est égal à قلنا moins cos x. donc هنايا كانت عندي هنايا moins donc هنايا cos x est égal à moins racine carrée de 3 sur 2. قلنا racine carrée de 3 sur 2 هو cos ديال اش cos ديال P sur 6. donc هنايا باش نحيدو هاد موان هادي هي غنديرو P moins P sur 6. donc est égal cos moins P moins P sur 6. donc x est égal à P moins P sur 6 اللي كتساوي شحال 6 donc 5 P sur 6. donc تقريبا هذه هي موان راسين كاري دو 3 sur 2. donc هنايا donc هذه هي 5 P sur 6. donc إلا كانت هذه هي 5 P sur 6 donc هذه غادي تكون هي موان 5 P sur 6 symétrique par rapport à l'axe des abscisses. donc قلنا S شنو كتساوي في القوس كتساوي x0 اللي هو 5 P sur 6 plus 2k P et moins x0 donc moins 5 P sur 6 plus 2k P. donc حنايا كنقلبوا امتى غادي يكون. donc حنايا كنقلبوا على امتى غادي يكون الكوس انفيريور ا h
cos inférieur à combien cos inférieur à racine carrée de 3 donc قلنا هذا هو هذا النومبر هذا هو racine carrée de 3 sur 2 inférieur donc هنايا دونك هذا هي لا بارتي دونك هذه هي لا بارتي دونك شكون هما لي نومبر اللي عندهم الكوس انفيريور راسين كاري دو 3 دونك هما هادو من هنايا حتى لهنايا دونك اس لونسومبل ديال لي سوليسيون كتساوي قلنا مناش من 5 بي سور 6 واش غنقولو حتى موان 5 بي سور 6 نو ما غنقولوهاش حيت شكون اللي كبر هذا اللي كبر ما كنتمشاوش في لي زانترفال من الكبير للصغير كنتمشاو بالعكس من الصغير للكبير دونك غنبداو من الصغير اللي صغير هنايا هو موان بي دونك عندي هنايا او ايكال دونك انترفال هنايا دونك عندي موان بي اوفر في موان بي دونك غنخليو موان بي اوفر دونك موان بي جوسكا هنايا او ايكال دونك تلاش تل 5 موان عفوا موان 5 بي سير 6 ايكال اونيون الانترفال دونك من هنا من موان بي حتى لهنايا وعاود تاني من 5 بي سور 6 تلاش تال بي اونيون الانترفال هنايا قلنا انترفال فيرمي حيت عندي هنايا او ايكال دونك 5 بي سور 6 جوسكا بي شنو عندي في بي عندي فيرمي دونك غنكتبو هادشي دونك اس ما عنديش فين نكتبها هنايا دونك غنكتبو هنايا اس دونك اس égale l'intervalle over moins p ou bien sommi over moins p moins 5 p sur 6 union l'intervalle 5 p sur 6 p donc هذا هو solution ديال l'équation ديال l'inéquation très bien دابا غنشوفو sinus دونك هنايا راه خاصني واحد اكس دونك هنايا sinus de sinus de x نورمالمون هنايا راه خصنا ندير une équation غنختار باغ اكزومبل هنايا باغ اكزومبل inférieur ناخدو inférieur دونك هنايا inférieur strictement à 1 دونك شنو غتعطينا sinus de x inférieur à 1 demi هنايا من هنايا لهنايا كيفاش انتقلنا on multiplie par 1 sur 2 1 sur 2 positif donc l'ordre conserve donc هنايا comme sin de combien اللي كيعطينا 1 demi هو السين ديال p sur 6 هو اللي كيعطينا شحال 1 demi قلنا دونك اس امتى هذه كتساوي دونك امتى sinus de x donc l'équation alors l'équation ماشي une équation المعادلة équation sin ou bien de sin de x est égal à 1 admis donc غنكتبو alors les solutions de l'équation de sinus x est égal à 1 sans s est égal à déjà جاوبنا عليهم دونك هما ياش هو قلنا هما p sur 6 plus 2k p et p moins p sur 6 plus 2k p
P avec K قلنا étant entier relatif. Donc قلنا هنايا S ديال l'équation. هذا قلنا السوليسيون ديال l'équation. Donc S est égal à P sur 6 plus 2K P. هنايا 6 moins 1 ça fait 5P sur 6 plus 2K P avec K étant entier relatif. Donc هنايا غادي تقريبا هي P sur 6 30 degrés P sur 6. donc هذا هو H 1 demi قلنا sur 6 P sur 6. donc هذه هي 5 P sur 6. هذا هو السينوس ديال ديال P sur 6 et 5 P sur 6. مزيان. دونك حنايا علاش كنقلبو امتى غادي يكون هاد السينوس هذا كنقلبو امتى غادي يكون السينوس ديال x inférieur à 1 demi. دونك هذا هو قلنا h هذا هو 1 sur 2 1 demi inférieur à 1 demi. دونك هاد البارتي هادي دابا خدامين في السينوس. دونك هاد البارتي هادي دونك هنايا دونك من هنايا هادو هما اللي عندهم السينوس ديالهم inférieur à h 1 demi حتى لهنا. هادو كاملين السينوس ديالهم هو هذا السينوس ديالهم هو هذا inférieur à 1 demi. السينوس هو هذا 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 inférieur à 1 demi. دونك s دونك مناش من موان بي تالاش تال بي سور 6 إنيون من 5 بي سور 6 تالاش بي. دونك هنا نكتبو اس. دونك هنايا اس لي سوليسيون ديال ليكواسيون est égal قلنا عندي هنايا ستريكتومون وعندي هنايا ستريكتومون. دونك موان بي نبارتي à l'intervalle. دونك موان بي اوفير تالاش تال بي سور 6 بي سور 6. غير عندي هنايا ستريكتومون دونك كنديرو انترفال اوفير إنيون. عندي هنايا ستريكتومون دونك اوفير هنايا. دونك إنيون l'intervalle اوفير 5 بي سور 6 jusqu'à P ferme. حيت عندي هنا في P ferme. دونك هادو هما السوليسيون ديال لينيكواسيون 1 ديال هذا. مزيان. غنشوفو دابا هاد ليكواسيون نديرو هنايا شنو درنا في هادي سوبيريور بي انفيريور. درنا انفيريور. دونك غنشوفو في هادي سوبيريور strictement. Donc on a 2 sinus de x plus la racine carrée de 2 supérieur strictement à 0, c'est-à-dire on a donc 2 sinus de x supérieur كان plus la racine carrée de 2 غنجيبو الدوزيام membre غيولي moins racine carrée de 2. Donc هنايا sinus de x moins racine carrée de 2 sur 2. هنايا كانت 1 sur 2 مشات 2. donc هنايا من هنايا لهنايا fois 1 sur 2. 1 sur 2 positif. donc l'ordre conserve. donc ما غاديش يتغير. donc باش نقلبوا على لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون يكفي نقلبوا على لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون كوم l'équation ولا on sait. donc هذا نحيدها. on sait نعلم
ainsi que les solutions de l'équation de sinus de x plus racine carrée de 2 est égal à 0 100 déjà جاوبنا عليها اش 100 déjà جاوبنا عليها هادي هما شنو قلنا moins p sur 4 moins p sur 4 plus 2kp et donc il y a moins il y a plus donc 5 donc 4 plus 1 ça fait 5p sur 4 plus 2kp donc هذه غناخدو تقريبا donc p sur 4 هي 40 degrés donc moins p sur 4 هي moins 40 degrés يكون تقريبا هي هنا donc هذا تقريبا هي هنا donc هذا هو ياش هو الراسين كاري de 2 sur 2 donc هذه هي 5p sur 4 هذه هي h moins p sur 4 مزيان غير هنايا هاد 5p sur 4 دابا نقارنو مع p supérieur حنا كنقلبوا على لي سوليسيون فاش غير من موان بي تال بي سور 4 دوك غنقلبوا على لابسيس كورفولين اللي غادي يكون منطبق مع 5 بي سور 4 او بيان لابسيس كورفولين برينسيپال ديال بي سور 4 5 بي سور 4 دونك لابسيس كورفولين برينسيپال ديال بي سور 4 دونك غنقلبوا على لي مولتيبل ديال 4 كي كومبري 5 دونك يعطينا هو combien donc il y a 8 p sur 4 donc قلنا donc غنقلبوا على لابسيس كورفين برينسيپال ديال 5 p sur 4 donc عندنا 5 p sur 4 est égal combien 8 p donc قلنا نقلبوا على لي مولتيبل ديال 4 كي encadré 5 donc عندنا les multiples de 4 qui encadré 5 comme 4 مع 8 mais 4 sur 4 ça fait 1 et 1 est un nombre impair donc حنا كنقلبوا على un nombre pair ديما في لابسيس كورفين برينسيپال كنقلبوا على لا ديفيزيون سيعطينا un nombre pair donc 8 باش نرجعوا ل 5 moins 3 p sur h sur 4 donc غتعطينا 4 sur 8 sur 4 ça fait 2 2h 2p moins 3p sur 4 donc هذا هو l'abscisse curviligne principale de 5p sur 4 donc هذا نقدروا نحيدوا هذا ونعوضوا باش ب moins 3p sur 4 مزيان حنا كنقلبوا على لي سوليسيون ديال السينوس متى كيكون سوبيريور ا موان راسين كاري دو دونك سوبيريور دونك هنا هذا هو لو نومبر موان راسين كاري دو 2 sur 2 موان راسين كاري دو 2 سي سوبيريور يعني هنايا هذا هو السينوس متى كيكون سوبيريور دونك هنايا عندي هاد الاعداد هادو هما اللي عندهم السينوس ديالهم مالهم supérieur à moins racine carrée de 2 la même chose هاد لي نومبر هادو هما اللي عندهم السينوس ديالهم supérieur à racine carrée de 2
دونك هاد الاعداد هذا دونك مناش من موان بي سور 4 جوسكا تلاش حتى لهنا حتى 5 بي سور 4 ولكن 5 بي سور 4 ما كايناش في هاد الانترفال دونك ما غنخدموش عليها دونك لي سوليسيون اس غتساوي كومبيان قلنا غناخدو ما نخدموش على هذا غنخدمو على موان على لا بيسك كورفيان برينسيبال موان 3 بي سور 4 دونك غناخدو مناش من موان بي جوسكا موان 3 بي سور 4 دونك اوفير دونك موان بي جوسكا combien 3p moins 3p عفوا moins 3p sur 4 intervalle qui est هنايا strictement donc intervalle ouvert union هنايا donc دابا يلا خدينا هاد البارتي هادي هي البارتي دونك باقي ليا هاد البارتي هادي هي دونك هاد البارتي هادي كيفاش غنعبرو عليها بالانترفال دونك مناش من موان بي سور 4 جوسكا اش بي دونك انيون قلنا هنايا اوفير حيت عندي هنايا اش ستريكتومون دونك اوفير دونك هنايا موان بي سور 4 جوسكا بي بي واش اوفير ولا فيرمي عندي هنا فيرمي دونك غناخدو فيرمي دونك هذا هما سوليسيون ديال لينيكواسيون ده هما لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي مزيان دابا غنشوفو طونجونت قلنا الطونجونت هو هاد لا دروات ولا لاكس باراليل à l'axe désordonné هذا هو parallèle à l'axe désordonné هذا هو مزيان نبداو بهادي tangente de x moins racine carrée de 3 supérieur ou égal à 0 donc tangente de x supérieur ou égal quand il y a moins du bas deuxièmement batoli plus racine carrée de 3 comme tangente de combien اللي كيعطينا الراسين كاري دو 3 قلنا ديال شحال ديال بي سيغ اش 3 دونك غنجيو لهنايا غناخدو بي سيغ 3 هادي تقريبا هي بي سيغ 3 اللي هي 60 دونك هادي قلنا هي بي سيغ اش سيغ 3 دونك هادي هذا هو الطونجون ديالها هو الطونجون ديالها دونك قلنا هذا هو الطونجون ديالها تقريبا دونك هذا هو الراسين كاري دو 3 وكذلك الطونجون ديالاش ديال بي سيغ 3 حنا كنقلبوا على لي نومبر هنايا كنقلبوا على دونك هنايا لي سوليسيون كوم les solutions ديال tangente de x est égal à racine carrée de 3 قلنا هما ياش اللي جاوبنا عليه هما p sur 3 plus k p avec قلنا k est un entier relatif donc les nombres les supérieurs à racine carrée de 3 donc هنا نورمالمون في هاد الضغط ديال الطونجونت كاين هذا هو الضغط ديال الطونجونت اغلبيه كندير فيه دلتا طونجونت دونك لي نومبر لي supérieurs à racine carrée de 3 هما هادو
مزيان. دونك امتى كيكون دونك هنايا قلنا اش كنكملوا الدوره لهنايا. دونك هذا هو ياش. دونك هذا غادي تكون هي كومبيان بي سور 3 من هنايا لهنايا اونغل بلا يعني بي. دونك بليس بي اللي هي شحال ميم دي نيميراتور اللي هو شحال 3 بلس 1 صافي 4 بي سور 3. ولكن واش 4 بي سور 3 كاينه هنايا؟ نو، حيت 4 بي سور 3 سوبيريور ستريكتومون ا بي. دونك غنقلبوا على لابسيس كورفيل برينسيبال. شنو هو لابسيس كورفيل برينسيبال ديال 4 بي sur 3. Donc غنقلبوا على لي مولتيبل ديال 3 كي اونكادري 4. دونك عندنا لي مولتيبل ديال 3 هو 3 نيت و 6. ولكن 3 sur 3 صافي 1. دونك ما غناخذوش 3 غناخذوا 6. دونك 6 بي موان. باش نرجعوا ال 4 6 غنحيدو منها شحال 2. 6 moins 2 sur 3. Donc 6 sur 3 ça fait 2p moins 2p sur 3. Donc هذا هو لابسيس كورفيلين برينسيبال. دونك هنايا ما غاديش ناخدو 4p غناخدو moins p moins 2p عفوا sur h sur 3. هاد النومبر هذا هو اش moins p sur 3. دونك امتى كيكون الكوس كبر من هذا؟ هما في هاد لابارتي هادي هي. دونك هادو كاملين عفوا الطونجون. دونك الطونجون ديال هاد لي نومبر هذا هو هذا. دونك الطونجون ديال هاد النومبر هذا هو هذا بحال هادو كاملين الطونجون ديالهم سوبيريور عفوا دونك قلنا هادو كاملين الطونجون ديالهم هادو كيكبر. وشكون هي لابارتي الثانيه؟ دونك حتى هاد لابارتي هادا هي هاد لابارتي لي بكولور حيت هادو الطونجون ديالهم غيمر من لوريجين وغيمشي للفوق غيفوت الراسين كاري دو 3. لا ميم شوز هنا غيمر من لوريجين وغيفوت الراسين كاري دو 3. دونك هاد لابارتي حتى هي الطونجون ديالها راه اش سوبيريور راسين كاري دو 3. دونك اس يعني السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون ها هي السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. دونك اس est égal combien؟ دونك غناخدو مناش قلنا هادي هي بي سور اش سور 3. غناخدو بي سور 3 جوسكا بي سور 2 ولكن بي سور 2 ما عندوش طونجون دونك اوفير. وغناخدو كذلك من موان 2 بي سور 3 جوسكا موان بي سور 2. دونك كنبداو ديما في الصغير في الانترفال. عندي هنايا او ايغال دونك انترفال فيرمي. دونك اش موان 2 بي سور 3 jusqu'à moins p sur 2 over union l'intervalle من p ولكن هنا واش over في p sur 3 عندي او ايغال دونك هنايا فيرمي. دونك هنايا نحيدو هادي. دونك هنايا فيرمي p sur 3 jusqu'à p sur 2. واش طونجون ديفينيت في بي سور 2 نو دونك اوفر. دونك هادو هما لي سوليسيون ديالاش ديال لينيكواسيون هادي هي. مزيان شوفوا لا ديرنيير اكزومبل. لا ديرنيير اكزومبل عندي عندي طونجونت دو اكس طونجونت دو اكس plus 1 inférieur égal à 0, c'est-à-dire
ou bien donc tangente de x inférieur ou égal à moins 1. donc باش نقلبوا على لي سوليسيون ديال هادي هي يكفي نلقاو لي سوليسيون ديال هادي هي كوم tangente de combien اللي كيعطينا 1 قلنا ديال p sur 4. alors نكتبوها هنايا alors les solutions de l'équation tangente de x est égal à moins 1 sont هنايا كذلك يساوي donc هنايا tangente ديال tangente ديال ولا لي سوليسيون ديال ليكواسيون سون دونك هنايا كتساوي شحال قلنا هو الطونجونت ديال بي سور 4 دونك هنايا هاد مو هادي اللي خصنا ها هي دونك قلنا طونجونت هنايا كوم طونجونت ديال موان الفا ايكال موان طونجونت الفا دونك هنايا كانت هنايا موان هاد مو هادي نقدروا نجيبوها هنايا دونك طونجونت moins p sur 4. Donc, les solutions sont h s est égal moins p sur 4 plus k p avec k est un entier relatif. Donc, هذا هو نرسمو دابا الطونجونت دونك هذا هو الطونجونت باغاليل مع لاكس ديزوردوني دونك هذا هو موان 1 دونك هادي هي بي بريم اللي عندها موان 1 مزيان دونك موان 1 دونك هذا هو دونك موان هذا هو موان 1 غتقاطع مع لوراجين فاش دونك هذه هي موان بي سور 4 قلناش موان بي سور 4 هاد لو بوين هادي دونك هنا شحال غيكون دونك هنايا من هنايا لهنا شنو كاينه من هنا لهنا كاينه بي دونك موان بي سور 4 بلس بي donc moins p sur 4 plus p ça fait donc هنايا moins p plus 4 p sur 4 اللي غتعطينا combien 3p sur 4 donc هادي البوان هادي ولا البوان عندها لابسيس كيرفيلين 3p sur 4 donc sur 4 مزيان دونك حنا كنقلبوا على الطونجونت امتى غادي يكون انفيريور ا موان 1 دونك هادو هما لي نومبر اللي انفيريور ا موان 1 هادو هما لي نومبر اللي انفيريور ا موان 1 دونك هنايا لونسومبل ديال لي سوليسيون غيكون هو اش لونسومبل ديال لي سوليسيون هما هادو كاملين عندهم طونجونت ديالهم انفيريور او ايغال ا موان 1 هذا هو الطونجونت ديال هاد لي نومبر كي داير انفيريور هادي هي موان 1 دونك هادي هي موان 1 دونك هادو كاملين عندهم طونجونت ديالهم كي داير انفيريور ا موان 1
لا ميم شوز بالنسبه لهاد لابارتي هادي. لابارتي هادي الطونجون ديالها يكون هنايا، دونك لابارتي الطونجون ديالها انفيريور اش ا موان 1. دونك اس هي l'ensemble ديال لي سوليسيون est égal combien. Donc من moins p sur 2 تلاش تال moins p sur 4. Donc envers لحقاش moins p sur 2 n'appartient pas au domaine de définition de tangente jusqu'à p sur 4 عندي هنايا او égal donc fermé. Donc jusqu'à moins p sur 4 عفوا moins p sur 4 union combien. Donc moins p sur 2 p sur 2 p sur 2 واش défini في tangente défini في p sur 2 non, donc envers jusqu'à combien 3 p sur 4 هنا عندي او égal donc intervalle fermé. donc هذا هو solution de l'équation. Merci de votre attention et à la prochaine vidéo, Inch'Allah. On va travailler sur des exercices. La série sera au-dessus de vidéo. On va travailler des exercices de série. À la prochaine vidéo.